السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ وليداتكم نتوما لاباس؟ ايوا اليوم عندي واحد العراضه وبنشاركها معاكم. دابا عندي هنايا عندي الدجاج، داكشي على حساب الدجاج. هنا عندي 4 الدجاجات. الكمية عندنا 2.5 كيلو في الدجاجه. ديما بغيتي تاخدو 2.5 كيلو في الدجاجه. هذاك بعدا ملي كتريش راه كيبقاو فيها 2 كيلو. ايوا المهم نتوما معايا غنديروا العطريه في هنايا في في الكاميله. في الكاميله. عندنا هذه الثومه حكيناها، عندنا هذه الثومه حكيناها ها هي. عندنا هذا الحامض مصير، حيدنا منه اللب ديال الحامض مصير. عندنا هنايا نص عشقة السمن، عندنا عشق سكينجبير. ديما العطريه على حسب الدجاج. عندنا عشق ديال الخرقوم، خرقوم عرق. عندنا البزار شي عشق صغير، عا نص، شوية شوية، نقص نقص صافي. عندنا البزار يكون قليل. لي انا خسر ليا الماكينة مونينيكس خسر ليا. هنا انا دكيت القزبر، القزبر والمعدنوس دكيتهم في المهراز، شتيهم كنديرهم في المهراز. هنا درت فيهم عشق صغيرة الملحة، درت فيهم عشق صغيرة الملحة ودكيتهم في المهراز. حيت حنا هادشي اللي كنا كنديرو بكري ملي كنا صغار، هادشي اللي كنا كنديرو في دارنا قبل ما نتزوج. كانت الوالدة مسكينه الله يذكرها بخير كانت دير، كنا كندقوها في المهراز داكشي، هذاك الربيع والمعدنوس والثومه. عندي هنا واحد الحامضه معصوره هنايا، دار الماء ديالها وزدت شوية الماء. عندي هنا حامضه معصوره، داكشي اللي عطاتكم حامضه، وكملت كاس ديال الماء هذا باش نديرو العطريه هكا. هذا القزبر المعدنوس الا بقى فرشاش كيدوزوه في الغربال، اي غربال عندكم كدوزوه فيه، غربال بوصيار، الغربال هذاك ديال الميكا، صفايه الميكا، كيدوزو فيه هادشي ويعصروه مزيان باش ما يطيحش داكشي د العواد. عندنا واحد 2 دويمات ديال الزعفران تما كنديروهم، 2 دويمات ديال الزعفران درنا وحده. دابا الربيع ديالي ملي دقيته هو هذا. دابا واخا دابا نتوما لو بغيتوش هاد الحشف حيدوه، عصروه وحيدوا داك، ديروا علمه، ديروا علمه ديال هذا. حيت زي حكي هذيك العطريه، حكيها تما، حكيها بيدك، سيري حكيها. العطريه نديروها حكي السمن مزيان، السمن الا بانت لك شي حاجة ديال الحامض شي جا بحال الحشلف. الدجاج نثقبوه بحال هكا، نثقبوا ليه الصدر ديالو باش تدخل ليه العطريه. ها. هاد تعدي عليا الوليد مسكين باش تدخل لي العطريه. مالك ماما؟ انا كنت غنزيد معاهم حتى الهريسه. الهريسه ما يمكنش لينا نديروا الهريسه في النصيب، حيت الهريسه حنا ما داقيناش على يدينا، ما موجديناش حنا على يدينا باش نديروها، حيت الهريسه بعض المرات كتبرك عام، كتبرك عام عند العطار. واش العطار هو داكشي كلشي غيتباع ليه في سيمانه ولا في شهر، كيبرك داكشي عام عند العطار. ما يمكنش لك ديري الهريسه في العطريه، تخرجي على كلشي. خص الهريسه تكوني داقه على يدك. الدجاج بحال هكا كله ندورو بيه بحال هكا، نديرو ليه سميتو. والدجاج يكون مغسول، يكون مغسول، يكون مغسول بنهار، يكون بيت، بيت، يكون بيت مغسول. انا مساعدة ديال بنتي، هي كتصايب وانا نساعدها اشنو دير. بارك على هذيك، بارك عليها. ديري واحدة اخرى، ديري واحدة اخرى. هذاك الحشف تهليتي فيها. هذاك الحشف نديروه في وسط الدجاجه، ندخلوه وسط الدجاجه. الا خفناه يتحرق لينا نديروه وسط الدجاجه، كيجي زوين داك الحشف ديال الربيع ديال. ضروري. خاصها شوية ماما. لا، بارك بارك باش العطريه تدخل فيه العطريه. يلا سربي سربي. مو دابا دم كيترقد ما والو منو لا. صافي، هذا رقدو واحد ساعة ولا ساعتين ولا. حنا لو كان حنا لو كان عندنا الوقت نبيتوه فيها، ما فيها حتى شي حاجه. يبات يبات، عام يكونش الحال سخون. لا كان الحال سخون نديرو في الثلاجه. دابا مع كاين البرد. ماشي مشكل يبات. مشكل يبات. هادي راه عراضه بغيت نشاركها مع المشاهدين ديالي. الملحة حنا. لا لا، درت الملحة. ما قلت لكمش درت الملحة في الربيع ملي كنت ندق في المهراز، درت الملحة في الربيع. ودابا ما يمكنش لكم ديروا الملحة بزاف، انا درتها شوية في الربيع باش يدق ليا، حيت السمن فيه الملحة والحامض مصير. الحامض مصير. مزيان حسن جدا. دابا نعقدوا ليه رجليه، ديما نعقدوا ليه رجليه باش هذا ديال الدجاج، هذا ديال النعناع ولا ديال الربيع يكون عندنا. ما عندناش نديرو خيوط، نديرو خيوط ولا ميكا. تا ميكا، ميكا تا هي مزيانه، تا ميكا تا تصلح. المهم اللي كان عندكم. المهم ها انت داك الحشف، هذاك الحشف حنا هزيناه كله درناه وسط الدجاج. كاين اللي كيصفيه بالغربال، يصفيه يدوز على داك الحشف، يدوز ويلوحو داك الحشف يلوحو. انا كلشي درته في الدجاجة، ها بنتي كلشي دارته في الدجاجة. حنا نديرو داكشي في الدجاجة، عرفتي على بالنا كيطلق داكشي. ما نقول لكمش بنا زوينة تبارك الله. دابا على الريحة راه كتشهي، وما شهيتكم ما شهيتكم. ايوا حنا عندنا شي عراضه وبغينا نشاركوها معكم. حيت ما درتش مروزيه ديال الدجاج، دابا غنديرها بحال هكا. نتوما ديروها في الاول. نتوما ديروها في الاول، هي كتجيني في الاخر بحال هكا، ما كتجيش مع العطريه مع الدجاج. يسحب لك تجي في الاول. لا تجي حتى الاخر ماشي مشكل. ايوا دابا هنايا عندي هنايا هاد العنيقات القنيصات، هما هادو القنيصات العنيقات. والدجاج راه الدجاج خصو يكون فيه الحامض، يتغسل بالحامض، يتغسل بالحامض ويتغسل بالملحه. هي الاولى تحك بالملحه يتفرك ويدار ليه الحامض ويترقد في الماء والحامض تيترقد واحد الساعة ولا نص ساعة. عندنا هنا الكبده غنسلقوها في الماء، وهادو غنقطعوهم غادي نهزو لهم شوية العطريه، ومني نحيدو الدجاج نرميوه. ايوا خلوكم معايا. نرويو غنديرو الماء، نديرو الماء ونحطوه فوق العافية. ايوا خلوكم معايا. دابا هذاك الدجاج غنرافقو مع السفه ان شاء الله. دابا عندنا هنا كيلو السفه، عندنا هاد كيلو السفه هذا غنديرو ليه الزيت، نلبسوه بالزيت، نبسبسوه بالزيت، كل نلبسوه بالزيت. ديروا لها تقريبا شي نص كاس الزيت ولا قل كاع، شي ربع كاس ماشي كاس كاع، كاس بزاف. ونديروها بحال هكا نلبسوه بالزيت، تولي كلها ملبسه. كلها ملبسه بالزيت بحال هكا. واحد النصيحة غنعطيها لكم ديال السفه، اللي كيخاف على السفه كيخاف عليها ما يسقيهاش وما يكبش فيها الماء بزاف، لا تعجل ليه، لا تعجل ليها. او اللي كتخاف من السفه، هذه اللي كتخاف من السفه ما عمرها تسقي السفه في القصري وتكب عليها الماء، تتعمر عليها الماء وتخليها تشرب الماء. هذه ممنوع. نديروها في القصري نعمروا عليها الماء ونهزوها نحطها في الكسكاس، نهزوها نحطها في الكسكاس، ما نخلوهاش في الماء. الا خليناها في الماء كاين السفه اللي كدير كتزعلك، ما كتبقاش السفه هذيك كتعود خبزه. هذه اللي تخاف من السفه بغات تغسلها في القصري، انا غنوريكم كيفاش. وتهزها وتحطها في، تحيدها من الماء، تحيدها من الماء وتحطها في الكسكاس. ها هو الدجاج ديالنا مني دابا سيطيب، دابا راه قرب يطيب، دابا تقبناه. دابا ما قلت لكمش على الملحة، ما قلت لكمش على البصله، عفوا البصله كنلوحوا فيه شوية البصله باش تجي الريحة البصله في الدجاج، كنلوحوا شوية البصله في الدجاج، وكنديروا شوية الزيت الرومية وشوية الزيت البلدية، وهي هذه، ونخليو الدجاج تيطيب. هو هذا الدجاج ديالنا تيطيب. هو الدجاج ديالي ملي طاب دابا غنحيدو باش ندخلو الفران. دابا غنحيدو نجبدو نخليه تينشف عاد ندهنو وندخلو الفران. ايوا دابا غنرمي البصله ونرمي دوك القنيصه ودوك العنيقات وداك الشيء، غنرميهم ونسد على البصله تطيب. ايوا نتوما معايا ملي نبغي ندهنو غنوريكم باش غندهنو. هاي السفه ديالنا ضروري ما نديرو لها زيف باش داك الزيف يشرب داك العرق، ما نديروش la mica، الا درنا la mica غتعجن لينا وتخسر لينا. دابا نديرو لها زيف، هي هادي. دابا انا غنديرها في الكسرة ونكب عليها الماء، انا نسقيها. يلا خليكم معايا. حنا كبينا هنا واني نخليها تتفور مزيان، تتقطع فيها الفور. دابا نكبو عليها، نكبو عليها الماء ونحلوها بحال هكا في وسط الكسرة هكا. دابا نهزوه هكا، نهزوه. الغسيل مزيان، لا تغسليها بحال هكا، لا فيها شي غبرة ديال الدقيق وداكشي. ايوا صافي نديروها في الكسكاس ونخلوها تتسقطر، ونعاودو تاني نكبوها في القصري ونردوها تفور صافي. هي دابا الدغميره ديالنا، هي هذه الدغميره ديالنا. مني حيدنا الدجاج درنا البصله ودرنا داكشي القشيوشه تاع الدجاج. ايوا دابا نبقاو نحركو فيها. دابا مني سديت على الكوكوط، انا البصله سديت على الكوكوط. دابا مني كنحيدو الدجاج من الكاميله، بلاش ما نبقاو حنا دايرين المرقه في الكاميله، ردوه في كوكوط صغيرة ولا طنجره صغيرة. في الكوكوط كتجي مزيانه، كتسدو عليها كطيب مزيان. ودابا ها هي سير الدغمر، ها هي نقصوا عليها البوطه على الحد ونبقاو نقلبوا فيها بشوية بشوية. انا رحت فيها واحد ديك تاع القرفه، رحت فيها العواد تاع القرفه ودرت فيها السكر. دابا درت فيها شوية السكر. ايوا دابا حنا كنعسلو فيها. دابا حنا مني كنحيدو الدجاج من هذيك كنديرو طنجره صغيرة، ما نديروش طنجره كبيرة. ايوا دابا هي الدغميره ديالنا سير كتعقد، نبقاو نحركو فيها، نبقاو نحركو فيها دير لينا، ونقصو من البوطه باش ما تشدش لينا في الطنجره. ايوا تبارك الله عليكم وتابعوني. ايوا هذه السفه ديالي عاودتها المرة الثانية، السفه ديالي هذه المرة الثانية. دابا رشيتها بالماء، رشيتها بالماء جات على مزيناتها. السفه ديالي جات زينة تبارك الله تبارك الله. ها هي شربتها دابا، رشيتها بالماء، عندك بلا سقيتها، دابا كنرشها بالماء. ما حدك تترشها في الماء وهي تشرب الماء تبارك الله. ها تبارك الله وكتعطي، عرفتي كيلو راه فيه الخير والبركة تبارك الله. ايوا هذه هي الغديوه ديالي، انا كنشارك معكم فيها. ايوا تابعوني حتى الاخر، وتبارك الله عليكم على المتابعة ديالكم، تبارك الله عليكم. دابا الدجاج هذا مني حيدته من المرقه، هو هذا نشف. دابا غندخلو للفران. دابا ملي غندخلو للفران غندهنو بشوية السمن وشوية الهريسه. شتي الهريسه ندهنو بشوية السمن والهريسه وندخلو للفران. السمن والهريسه نعجنوهم بحال هكا. درنا واحد الشيء راه هو غيضيع مني، غادي يدخل الفران راه غادي يدير فيه السمن. ايوا دابا من دهنوه، دابا ندخلوه الفران ونحمروه بشوية بشوية. ايوا خلوكم معايا تندخلوا الفران، تنخرجوا من الفران وتشوفوا النهاية ديالو. يلا تبارك الله عليكم. دابا ملي قلت لكم عندي عراضه، دابا مني طيبنا وسالينا الطياب وداكشي، طيبنا بكري وسالينا الطياب. دابا ندورو بالدار شوية، ندورو بالدار بالصالون. ايوا دابا نوريكم الصالون ديالي فين غيقعدوا عندي الضياف. ها هو الصالون ديالي. ايوا الواحد يدور بالدار شوية باش يجي عندو الناس ايوا الصالون متواضع ديالي، ماشي شي صالون، واني تبارك الله الحمد لله الحمد لله. ها هو الصالون ديالي الصغير، هذاك الصالون الكبير، هذا الصالون ديالي الصغير هو هذا. ايوا دابا جايين عندي شي ضيافين. ايوا هاد الضيافين انا دايرة لهم العراضه، صحاب ولدي جايين عنده. ايوا داير لهم، قال لكم ماما ديري لي ليهم طياب. ايوا مطيبه ليهم. ايوا الله يخلي لكم وليداتكم ويخليكم لوليداتكم. ايوا تابعوني، تابعوا اختكم كريمة العبديه. على فكرة كاوكاو تبارك الله كطحني به ديك المطيشه ديال مطيشه، ديك الماكينة مطيشه كطحني بيها، عرفتي كيجي فن، كيجي احسن من طحني في مونينيكس. هادي اللي ما عرفاش هادي، عرفتي كتجيب لك كاوكاو فن. شوف كي كتجيب كاوكاو، ها بلاتي نقربوا لكم كاوكاو فوق السفه، كتجي زوينة، كتجي الفن. واخا بلاتي واحد الدقيقة وحل لهم. ناخذ واحد تمام كيعطي سبحان الله العقل. شوفي اهيا قلت لك كل هو كيكون احسن طلعوا الكيسان. هاي الدغميره ديالنا هي هذه، حتى انا كنحرك فيها باش تدغمر. دابا غنبقاو نحركو فيها تتعقد لينا، نبركو حداها من باش من حداها نبركو حداها ونحركو باش ما تلصقش، وباش ما تتحرقش. نبقاو نحركو فيها تنحصلو على داكشي اللي بغينا. اوا الدجاج ديالنا مني حمرناه في الفران وداكشي، دابا نبداو نقدو فيه في الطبسيل. دابا نديرو في طبسيل التقديم. ايوا نبداو نقادو فيهم شوية من هكا وشوية من هكا، تنصايبوهم من داكشي عاد ندفعوه للناس. ايوا نتوما معايا. والدغميره جات زوينة ما نقولش لك تبارك الله. تسمح لينا شي محمد، سمح لينا. دابا راه عندو الناس واخا ما يتوحموش كيتشهاو. الله يسمح لينا، الله يسمح لينا وصافي. ايوا تبارك الله عليكم المشاهدين ديالي، ما تنساوش اختكم كريمة العبديه، تبارك الله عليكم. كاين اللي كيبغي الهريسه، كنقدموه بالهريسه والزيتون. ايوا دابا مني دفعنا الدجاج، دابا كنقاد في السفه. هاي السفه تاعي مني فورتها وقاديتها وداكشي، درت فيها الزبيب ديالها، درت لها الزبدة، درت لها السكر. ايوا دابا غنقدموها ان شاء الله في التبصيل حتى هي. ايوا السفه السر ديالها خصها تحط سخونة، كلشي حتى الدجاج ولا كلشي الماكلة خصها تحط سخونة، ما تحطش باردة للناس. كاين اللي كتجي باردة كاع ما كيبغي ياكلها، كما كتعجبو. وبالخص السفه خصها تكل سخونة. ايوا درنا السكر، هي في الغالب هي السفه كتبغي السنيده، ما كتبغيش السكر كلاصي. ملي كديروا لها السنيده كتوقف، كتجي واقفة، ما كتجيش ميها، كتشرب داك السكر تشربه، ماشي بحال السكر كلاصي كتجي بحال ميها. هذه كتجي ناشفة وزوينه بالسنيده. ايوا انا نتوما معايا تنقاد التفصيل ديالي. ايوا دابا غادي نقادوها في التبصيل. ايوا نبداو نزوقو فيها. دابا كنديرو شوية القرفه، هو الاولى. كنديرو شوية القرفه ندردروها من الفوق في التبصيل. ايوا عاد نحطو كاوكاو، هذاك الكاوكاو اللي قلت لكم كطحنوا هذيك الماكينة ديال المطيشه، كطحنوا فن، ما نقولش لك هذيك الحلوة ولا السفه، كيجي زوين هذاك كاوكاو، كيجي زوين مني كطحنوا بهذيك الماكينة تاع مطيشه. ايوا نتوما معايا تنقاد داكشي. السفه كتجي زوينة بالكاوكاو، شوية القرفه، بالسكر كلاصي، كتجي زوين.